شنو السبب الاقبال الكبير على هذا ال projecteur ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس؟ ماشي غير حيت كيخدم بالطاقة الشمسية والبطاريه ديالو كتشد ليك ليلة كاملة من الاضاءة المتوصله، ولكن حيت ارفاديس كتقدم لك احسن جوده في ال projecteurات ديال الطاقة الشمسيه. كادر كله الومنيوم والزاج ديالو مقاوم للكسر ومخدوم بمعيار IP 66، يعني معايير اوروبيه، مقاوم لجميع الظروف الجوية سواء الحرارة والشتاء. وال projecteur كيجينا بضمان 3 سنوات وكيجي كامل مكمول في l'emballage واحد، يعني غير يوصل وركب. هاد اللوح ديال الطاقة الشمسية كيشارجي في اقل وقت ممكن، حتى الطول ديالو تبارك الله اكثر من نصف متر، وكيجينا بقوة 30 واط، ومع حتى ال télécommande اللي تخليك تحكم في ال projecteur كيف ما بغيتي. تقدر تشعلو، طفيه، تبروغراميه يبقى اوتوماتيك، ملي يجي الليل يشعل وفي الصباح يطفى، او لا بروغراميه على السوايع كيف ما بغيتي. ومع حتى هاد الفيسات، الشوفيات، وحتى الحجر ديال ال télécommande. يعني كيف ما قلت لك، ال projecteur يجي كامل مكمول في كرتونة وحده. الا بغيتي يوصلك دابا ال projecteur ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس فين ما كنتي في المغرب، دخل الرابط اللي كاين اسفل الفيديو، ولا تواصل معنا على هذا الرقم هذا اللي كاين هنا في الشاشه، ولا تجي عندنا المحل اللي كيتواجد في الدار البيضاء البرنوسي، بالضبط في حي القدس، en face مع مدرسه فلكي.